كما قال الملائكة هذا الحمد لله، الحمد لله اللي مازال كاين بنات ولاد فاميليا عندهم الرحمة في قلوبهم وروح الانسانية، الحمد لله اللي مازال كاينه روح التضامن. خوتي خواتاتي، هاد الطفل اللي شفتوه اسمه عماد حماز، عنده 4 سنين ونص في عمره، تم تشخيصه في الجزائر بمرض سرطان الرئتين، بصح ما يقدروا يديروا له والو. donc يبعثوا ال dossier تاعو هنا في باريس في مستشفى اسمه غوستاف روسي باش يبدا يداوي، شرطوا له مبلغ مالي بقيمة 128370 اورو. على بالي بلي ماشي مبلغ سهل، بصح امنوني خوتي خواتاتي، لو كان نديروا اليد في اليد نقدروا نلحقوا المبلغ هذا وفي فترة وجيزة. خوتي العزاز اللي ساكنين في اوروبا، امريكا، كندا، ولا عندهم بطاقة ماستر كارد ولا بطاقة بنكية، يقدروا directement يفيرسيو المبلغ ويشاركوا بالمبلغ اللي يقدروا عليه في le lien de la cagnotte اللي تلقاوه في le profil تاعي انا حسين خالد، وتانيك في la description تاع هاد la vidéo وفي les commentaires. اللي عايشين في البلاد قدروا تشاركوا directement في ال CCP وبريدي موب اللي راه يافيشي في la vidéo هادي واللي تلقاوه في les commentaires تانيك. عاونونا خوتي خواتاتي وبارطاجيو هاد la vidéo وجزاكم الله خيرا.